خوتي السلام عليكم. كما هضرنا في الفيديو اللي قبل هضرنا على ستوك ولاشا، كيفاش كندخل السلعه ديال الفورنيسور، كيفاش كتأمن تاع لي برودوي في ستوك، كيفاش كنقصو، كيفاش كيزيدو على حساب لي فونت. وقلت لكم غنهضروا في الفيديو الجاي اللي هو هذا ان شاء الله اللي كنصاوب فيه دابا، كيفاش لي فونت، كيفاش كندخلو لي فونت ديالنا، كنبيعو السلعه، كنبيعو نهضروا على لونتي ولا اللي كان، كيفاش كنديرو لونغوجيسترومون ديال هاد لانفورماسيون في اللوجيسيال. الوغ اليوم غندير واحد ليكزومبل شويه صغير، قصير، مطولش بزاف بحال الاخرين، وغنشرح لكم بلوز مون كيفاش كومون سا مارش، كيفاش كومون سا فونكسيون. ولا عندكم شي كيستيون ولا شي حاجه ما بقاتش واضحه كلير، خليو لي كومونتير ونشرح لكم من بعد، ولا ندير فيديو اخرى ماشي مشكل. بون، كما كتشوفوا هنا عندنا لا فينيتر ديال الفونت مفتوحه. اول مره ملي كندخلو هذه هي لا فينيتر باغ ديفو، كنديرو كليك في الفونت كتفتح لينا لا فينيتر ديال الفونت. كما شفتوا هنا عندنا المنيو، créer, modifier, actualiser la table, imprimer la facture, supprimer une vente. وهذا هاد لوبسيون اللي غنهضر عليها من بعد، fermer une vente. عندنا الفوق ان فيلتر، فيلتري باغ كليون. باغ اكزومبل يكون عندنا هنا بزاف ديال لي فونت، باش تعزل مثلا لي فونت اللي درتي غير لواحد الكليون بالضبط، ماشي تشوف كلشي في دقه، كتعزل الكليون. في هاد الحاله هادي عندنا كليون واحد اللي كنا كنديرو المره اللي فاتت، يعني فيلتري باغ كليون كيعمل لك هنايا الفيلتر، اوتوماتيكمون كيخرج لك لتحت غير لي فونت اللي درنا لهاد الكليون هذا. فهاد لو كا هذا عندنا غير فونت وحده، عندنا كليون واحد، الوغ سي نورمال. هنا عندنا فيلتر ديال لا دات دوبوي جوسكا، ماشي خرج لك لي فونت اللي غير من واحد لا دات حتى لا دات اللي انت بغيتي. باغ اكزومبل من لو 10 4 جوسكا لو 21 افريل aujourd'hui. ولا كتقلب باغ نيميرو دو فونت، النيميرو دو فونت هو اللي ايدونتيفيون اللي عندنا هنايا. مثلا تيجي فونت بغيتي عاقل على النيميرو ديال الفونت كتكتبو هنا كتقلب عليه، ولا كلشي في دقه. بون ملي كتسالي كاع الفيلتر ديالك دو ريشيرش اللي بغيتي، كتابليكي لو فيلتر يخرج لك لو ريزولتا. فهاد لو كا هذا ما خرجش لان ما عندناش حتى فونت من لو 10 حتى لو 21. الا حيدنا الفيلتر اكتواليزي وشفنا لا دات ديال لاشا اللي هي هادي دات دوفيرتور من لو 17 3، حنا كنا درنا من لو 10 4. الوغ لو فيلتر ما جابش لينا هاد لا فونت حيت قبل من لو 10. الا درنا هنايا لو 13 مارس jusqu'à aujourd'hui كاينه لو فيلتر كيخرج لينا لا فونت اللي درنا. بون نمشيو نكريو واحد بتيت فونت ونشوفو كومون سا مارش. بون قبل كنبركو هنا على لو بلوس اجوتي، ابخي كنعزلو الكليون ديالنا. فهاد لو كا عندنا غير واحد، كيعمر لينا اوتوماتيكمون دات دوفيرتور باغ ديفو، كتاخدك لا دات دوجوردي، بغيتي تبدلها كتبدلها. دات دو ليفريزون فوقاش بلوز موا غادي دير لا ليفريزون ديال هاد لاشا 22 باغ اكزومبل، لا فونت باردون. هنا كناخدو كنعمرو شنو شرا عندنا الكليون ديالنا. باغ اكزومبل لي مونتور، ملي كتكليك عليها كتفتح لك لا فينيتر ديال ستوك، يعني شنو عندك في ستوك. هنا غناخد هادي اللي عندنا دابا كونتيتي ستوك 5، غناخد هادي اللي كريينا المره اللي فاتت في الفيديو اللي قبل، داكوغ. الوغ كيتعمر لينا هادشي هذا كامل باغ لي دوني اللي خدينا هنايا، ريفيرونس، مارك، تيب مونتور، كولور، بري دو فونت، اي كونتيتي ستوك. هاد لا كونتيتي ستوك هي الوحيده اللي ما كناخدوهاش، لان لا كونتيتي غاد كوتي هنا كنديرو شحال بعنا. باغ اكزومبل دابا غنديرو غير وحده، داكوغ. الوغ كنبركو هنا على البوطون ديال لاشا، اوتوماتيكمون كيدخل لينا في الريزومي ديال مونتور اشتي، داكوغ. لي فير عندنا 3 تيب دو فيزيون، تيب دو فير اي تريتمون. لي فير ما عندهمش ستوك، كندخلهم اوتوماتيكمون مانيوال. الوغ باغ اكزومبل هنايا تيب دو فيزيون فير بري،
type de verre organique, traitement blanc, référence, je sais pas, ref, par exemple. Normalement, le show هذا كيخدم بالكود بار. Il a le code barre في المغازان كان اوتوماتيكمون كان سكانيو الكود بار ديال لونتي ولا ديال لي فير كيتكتب لينا تما اوتوماتيكمون شحال باغ اكزومبل 2 et le prix pour je sais pas 200 dirhams. Alors maintenant le l'achat maintenant le lentille acheté شرا par exemple le produit lentille هذا اللي درنا المره اللي فاتت عندنا 4 في ستوك. D'accord. Alors on va تعمرت لنا كاع لي زانفورماسيون نبيو وحده. Ou par exemple lentille souple عندنا 17 او 7. الا رديتو البال اوتوماتيكمون كتعمروا لنا لي فونيتر في الريزومي اشتي فيغ اشتي برودوي طال. هنا مثلا عندنا في لي مونتور اشتي دخل لينا اللي شرا ها هو كونتيتي 1. في لي فيغ اشتي عندنا هنايا اوسي لا ميم شوز. الا دوزنا لابا سي نشوفو كونتيتي جوج البري. هنايا عندنا كاع لانفورماسيون اللي عمرنا الفوق هنايا. هاد لانفورماسيون اللي خدينا هنايا كامل كتدخل هنايا في لاطابل. Non, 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 oui. Par exemple, on a un blanc, type de verre organique, ou verre de prêt. D'accord. Chez produit de lentilles. On a l'information est très là. Produit verre bardina ou allo, lentilles souple dina spera, lentilles rigide ou allo, commentaire, test. D'accord. Une fois qu'on a le chnochra, on a le client ديالنا. عندنا résumé, ça fait كلشي خدا. كناخدو mode de paiement, par chèque, en espèces, virement bancaire ou la par carte. Par exemple, هنا عندنا en espèces. Avance total تحسب automatiquement. Avance إلا كان عندنا شي avance وغيبقى واحد لو ريست باغ اكزومبل حتى النهار الاخر تفاهمتو ما يخلصك من بعد ولا نيمبورط كوا. هنا كتدخل باغ اكزومبل عطاك 1000 درهم enregistré اوتوماتيكمون هنا في هاد لاطابل كنشوفو لافونس عندنا 1000 درهم. لو توتال اللي شرا 1800 لو ريستون 800 تيب دو بايمون اون اسبيس. وهنا كيبقى لك مونطون باي 800 يعني 800 هي اللي بقات عنده خصو يخلص من بعد من يجي. الوغ هنا عندنا دو اوبسيون اللي كنديرو enregistré. هاد لو بوطون هذا زرق بلو. هنا غندخلو هاد لانفورماسيون كامله. ولا لا بغينا ندخلو لهاد لي كليون هذا ديالنا لي ميزور حتى هما كندخلوهم او ميم طون. داكوغ مشهورين بحال واحد ملي كتاخد كليون اللي هو لو ميم بيان سور كتشوازي لوفتالمولوج ديالو خصو يكون عندك في لاباز دو دوني. إلا ما عندك tu peux le créer sur le automatiquement في la même fenêtre. داكوغ ناخدين الاوفتالمولوج اللي عندي انا كريي هنايا. الا باغ اكزومبل دخلتي هنايا وما لقيتيش في هادو اللي عندك هنايا سي نورمال كتجي هنا كتكريي و tu peux le créer. يعني عندك دو شون هنا اللي اوبليغاتوار لو نو لو برينون لو ريست سي optionnel. Optionnel, pardon. Alors, je ferme. Date d'ordonnance كتكون في la fiche اللي كيجيب هو le client. par exemple 21. Date de création c'est automatique. Et après كندخلو هنا les données. Les données عندنا la vision de loin, vision de près. OD, OG, ce sont des informations ديال l'opticien. هنا كتدخل test par exemple. هنا باش ندير لكم un petit test صافي. من بعد نوريكم كيفاش كتدخل l'information في الموديل mesure automatiquement. Alors هنا سالينا mutualiser ou pas, par exemple mutualiser, et voilà, c'est fini. D'accord.
Alors, on a l'information des mesures déjà créées, on a la vente ديالنا كاملة, كاع l'information شنو شرا, on valide. Maintenant, vous voulez confirmer la création de cette vente? Oui. Vous voulez générer une facture pour cette vente? Vous voulez non. Création effectuée. Et voilà. Maintenant, on va créer un autre client, ou simplement le retour. Une fois qu'on sait tout, à la vente de notre création, numéro 6, le statut ouvert, la date d'ouverture, la date de livraison, le total, l'avance, montant payé, les mazels. Mode de paiement en espèces, quantité de monture 1, quantité vert 0, 2. هنا في l'anti rigide ماشرا والو, l'anti souple 7, produit vert 0, produit l'anti vert. Le commentaire test. شنو خدينا حنايا هنايا لتحت على حسب شنو خدينا مثلا هادي عندنا واحد لا فيو هنايا لتحت بلو ديتايي, كنهزلو لا فونت ديالنا هنا كنشوفو اون ديتاي كلشي. باغ اكزومبل كاع لي زانفورماسيون اللي دخلنا كنلقاوهم هنايا لتحت. داكوغ. الوغ نمشيو للميزور نشوفو واش فريمون دخلت ديك لانفورماسيون اللي دخلنا. ها هي ميتوياليزي وي, ملي كيكونش ميتوياليزي ملي ما كنماركيوش ميتوياليزي كتخرج لنا واحد الكروا روج. Et après l'information, toute l'information qu'on a saisie. D'accord. On a l'ophtalmologue, on a la date d'ordonnance, on a la date de création des mesures. Voilà. Il y a aussi un filtre ici pour filtrer. Bon, le module mesure demande les vidéos à part. Il y a les ventes, mais simplement pour. Je nous avais comme automatiquement les mesures اللي كتدخل الكليون لا فونت. خوتي هادشي اللي كاين هنا عندنا لا فونت ديالنا كريي. شفتو كيفاش مشينا للستوك نلقاو بان باغ اكزومبل لي مونتور بعنا وحده اكتويال ولاو غير 4, انيسيال كنا شرينا 5. دات موديفيكاسيون سي اوجوردي, دات كرياسيون ديال هاد لارتيكل في الستوك كنا درناه لو 17/3 الفيديو اللي قبل. هنايا لتحت عندنا ليستوريك الموفمون فين تباع هاد البياس, هاد لارتيكل 1 توتال فوندو تباع في لا فونت اسوسيي ديالو هي 6 اللي كرييناه هنايا. داكوغ. يعني كيقول لك اين فونت ديالو زعما فين تباع الكليون اسوسيي هو لو 4. يعني نشوفو لا فونت كانت اسوسيي الكليون امين, كليون امين نيميرو 4. داكوغ. كونتيتي بعنا وحده, تيب موفمون فونت ماشي روتور. كاين دو تيب ديال الموفمون, كاين لا فونت ملي كنبيعو, كاين الروتور ملي كترجع لنا شي بياسه ما تباعاتش ولا بدينا بعناها ورجعات ما خداماش ولا تبدلها بحاجه اخرى. دات دو موفمون, عندنا لور ديال الموفمون, وعندنا الكود ديال اللي دار هاد لا فونت. داكوغ. هنا عندنا واحد البوطون كنأكتواليزي. هاد لو هذا ما كاينش بزاف ديال لي موفمون ولا ما نأكتواليزي. فوالا شفتو كيفاش دابا درنا فونت ستوك نقص, هبط يعني هبطات كونتيتي اكتويال كانت 5 ولا 4, ولي زوطخ لا ميم شوز. هنا باغ اكزومبل حتى هما واحد نفس الشيء, نفس ليستوار. هنا كنا بعنا 7 ديال لونتي سوبل 2017, هما ولاو غير 10. ها هي لا فونت 6 اسوسي 4, الكليون اسوسي كونتيتي 7, تيب دو فونت اي فوالا. دابا غندير لكم واحد بتي اكزومبل ديال الغوتور. باغ اكزومبل شي موديفيكاسيون, غناخدو هاد لا فونت ديالنا اللي بعنا, غندخلو موديفيكاسيون يعني كرايون, غنمشيو باغ اكزومبل او ليو ديال اننا بعنا 7 ديال لي لونتي سوبل,
غنحيدو هاد السبعة هادي باغ اكزومبل، ولا باغ اكزومبل هاد لونتي برودوي لونتي شحال كنخدا واحد باغ اكزومبل. هاد لونتي برودوي مبغاهاش الكليون وردو لينا ولا نيمبورط كوا. الوغ كنكليكي هنا كنمسحو اوتوماتيكمون اكتواليزا لو بري توتال. حيدنا لونتي برودوي لونتي نقصنا 150 درهم، الو عندنا 650 et on valide, facture non, voilà, d'accord. هنا الموديفيكات هنايا برودوي لونتي ما عندنا والو، كان عندنا واحد قبل، فوالا. هنا لا ميم شوز، برودوي لونتي عندنا زيرو، و ستوك سي اون اكتواليز هنايا شي برودوي لونتي كاين واحد، إلا اكتواليزينا فوالا زيرو ما بعنا والو، رجع لكاطخ. ولا اكتواليزينا هنايا لتحت دخل لينا واحد الغوتور كونتيتي ان مفوقاش وشكون اللي دارو. بون خوتي ما نطولش عليكم، شكرا بزاف. اي حاجه ما فهمتوهاش ولا شي حاجه ماشي تري كلير خليوها لي كومونتير، ما نطولش عليكم. قلنا ما نطولش الفيديو مي ديجا في 20 دقيقه دابا درنا ولا 15 تكون بلوز او موان. بون شكرا بزاف وموعدنا الفيديو الجاي ان شاء الله. باي باي، شكرا.